ودابا عاد نقول لكم صباح الخير. انا شوفوا ما كيصبح عندي الصباح حتى كندير la routine ديالي، الدار كتجمع عاد باش كيجيني الصباح نقدر نقول صباح الخير. المهم جمعت les chambres كلشي، باقي ليا غير ندوز جفافه على الدار، mais avant غادي نفطروا انا وسيليا. يعني déjà كيفيق بكري كنعطيه يفطر هو الاول، دابا غادي نفطر انا وسيليا. Sinon les messages اللي كيوصلوني على وديت ندير لكم le tour ديال الدار ان شاء الله قريب. بغيت غير نكمل quelques trucs و partager معكم، واخا باقا ما كملتش كيف قلت لكم، باقا ما لقيتش داكشي اللي بغيت في la console. شنو باقي ليا؟ باقي ليا le salon ديال la terrasse، باقي ليا les stores، الكوزينة راه كاملة، غير les stores اللي ما راكبينش. Donc داكشي علاش بغيت ن partager معكم داكشي كامل ومكمول باش ما يبقاش كل مرة ندير معكم les retouches. Sinon بغيت ندير لكم tour في la cuisine وفي les chambres بلا stores بلا والو، انا معاكم، خليو ليا في les commentaires. من دابا غادي نوجدو في الطيار انا وسيليا، غنديرو omelette و des toasts وها نتوما معانا. Et voilà هذا هو فطورنا، هذا هو الفطور اللي وليت j'adopte هاد الايام كاملة. كندير هكا اومليت في les toasts، gouda وكيوي. ما عرفت اشنو جاني على هاد الفطور هاد la semaine كاملة وانايا كنفطر به فاش كنضل bien sûr في الدار، mais sinon الا كنت خارجه راه كناخذ غير قهوة. دابا ما بغيتش ناخذها exprès parce que ولات كضرني في المعدة، درت غير un jus d'orange حتى شوية ونحس براسي محتاجه الكافيين وديك الساعة باش ندير قهوة وحليب. Donc voilà نمشي نفطروا انا وسيليا. يعني سرقت لكم déjà فطر، عطيتو غير شوية ديال les fruits حطيتهم ليه ياكلهم. Donc voilà بصحة والراحة. ودابا زدت كنجفف. شوفوا احسن investissement تقدروا ديروه هي تاخذوا هاد l'aspirateur ديال ريدمي، vraiment غزاله. شوفوا راه كتطلق المرا غير ما تيبانش، راه vraiment كتجفف ليكم مزيان وكت aspirer ليكم كلشي وكت auto-nettoyer، كتنقي راسها براسها. Vraiment c'est un très très bon plan. انا وليت مهنية من الجفاف، ما بقاش كيجيني صعيب. Et vraiment فاش كتمشاو راكم عارفين فاش كتمشاو حفيانين عاد كتعرفوا واش الدار مجففة مزيان، وهادي راه vraiment c'est un très très bon plan. شوف vraiment تهنيت من خديت. Voilà ودابا من بعد ما جمعت الدار مشيت بدلت عليا، درت un petit blush. شوفوا راه ال blush، شوفوا فاش غتشوفوني قبل ما نغسل وجهي كان باقي شاد ليا، درتو البارح بالليل من بعد ما سالت la routine du soir ديالي وبقى شاد ليا. Vraiment غزال هذا ديال كالين بيو، vraiment il est magnifique. انا راه وليت كنفيق كنديرو، كنبغي نعس كنديرو، وكتصبح وجهي فيه واحد le teint غزال، ما كتصبحوش pâle، كيصبح عندكم une bonne mine. Donc bien sûr غادي ندير l'écran ديالي و la crème mains parce que vraiment يديا. شوفوا انا ماشي من le genre اللي كنشقاو كندير les tâches ménagères ب les gants، donc ضروري كندير la crème mains. المهم la lumière شوية هنا طالعه، كندير la crème mains ديال دي وايت غزاله، كتعطي واحد l'hydratation غزاله في les mains، و elle protège SPF 15 و elle prévient l'apparition de les taches brunes. يعني الناس اللي عندهم les taches في ايدياتهم vraiment غزاله، elle est top. و l'écran ديالي كندير هذا ال fluide، كاينين جوج، كاين ال fluide وكاين normal. Pour الناس اللي عندهم la peau grasse و mixte à grasse يديروا هذا ديال، يديروا هذا ال fluide، كيعطي effet mat و vraiment حتى هو la couvrance ديالو، la protection ديالو SPF 50، hydratant و il prévient l'apparition de les taches brunes. ماني كنتمتم الناس اللي عندهم les taches brunes في وجههم، خذوا l'écran ديال دي وايت غزال، vraiment il unifie le teint. شوفوا انا راه كندير معكم le filtre في انستغرام غير parce que ولفتو، mais sinon ها نتوما شوفوا دابا ما دايرة ni filtre ni والو، et le résultat غزال. D'ailleurs انا راه شحال دابا جاية شي 8 شهور ولا اكثر، عام وانا كن appliquer les produits ديال دي وايت. Donc صافي غادي ن appliquer واخا تكونوا في الدار. انا عندي الكوزينة مشمشه، عرفتوا فاش كنكون واقفة هكا en face زعما الزنقة، vraiment كنحس بوجهي كيولي مزنق. Donc دابا غن appliquer وعاد باش غندوزو نصايبو الغدا. Bien sûr نتهلاو في راسنا هو الاول عاد باش ندوزو نديرو الغدا. غادي ندير ليهم شوية ديال ال sole vu que باركين في الدار وكيعجبهم، غندير ال sole وندير une salade. المهم غنشوف شنو غادي ندير، بغيت ندير حتى ال flan. المهم هانتوما معايا، عرفتوا فاش كتجيكم ديك الحداكه une fois pour toutes. صافي كتبقاو نهار كله نتوما واقفين. Donc voilà، شوفوا كيخلي لكم واحد l'hydratation، واحد ال glowy في وجهكم. هانتوما، rien à dire، magnifique. وعاد باش la crème، la texture ديالها غزاله. شوف نوريكم، شوفوا عاد واحد l'hydratation كتبقى لكم في ايديكم، واحد الريحة فيها ال beurre karité، غزاله غزاله. Voilà، facile زعما elle s'absorbe rapidement. شوفوا لي l'hydratation، غزاله غزاله. صراحة انا تتحمقني la crème، كنديرها كل نهار، كنديرها 2 à 3 fois par jour. Donc voilà، نرتاح واحد شوية parce que درت les pâtes يتسلقوا، ونوض نصايب الغدا ديالي، وهانتوما معايا. Voilà les filles، دابا غدانا متواضع. شوف سيليا كتسناني يضحك لك الخير. ها صافي، شوفوا دارت لي حريره بال flan، درت لي frites، la salade. صراحة ما قدنيش الوقت، كنت باغا ندير حتى تكتوكه، mais تلاهيت اليوم مع جمع ديال الدار. Non non non، شوفوا شوفوا الشغاب. المهم نتوما راكم عارفين، après هادشي نجمعوا الطبلة عاوتاني نغسلوا. شوفوا واحد يلا تا يبدل حوايجو. Fais coucou. Coucou les amis. Coucou. Oui, ils vont bien، الحمد لله، et toi؟ Donc اجي، هيا بلاصتك، اجي. Je suis plus malade. C'est bien. يلا سالينا، تغدينا، بدلنا حويجاتنا كيف ما تشوفوا. Oh اميره، سيليا كتفرج باش دير غير elle se repose. انا صراحة ما كرهتهاش ما تنعش، mais غنخليها على راحتها الا كانت fatiguée تكا شي شويه. شوفوا يلاه جففنا الدار، كلشي نيكل. الزربيه ديالها صبنتها لها، شوفوا دورتها في la machine، صبنتها parce que كانت كتلعب la pâte à modeler وتوسخات. حتى انا غنبدل عليا ونرجع لكم. وحتى انا بدلت عليا، donc كيف ما شفتوا vraiment le calme، هاد العشية اللي كتعجبني انا، واكلين كلشي نقي نيكل. هادي الوقيته اللي انا كنهز نتفرج في les séries، نتبع واحد la série زوينة ديال المدينة البعيده، شكون متبعاها. وبركت هنايا tranquille، شوفوا لبست بيجامتي ستيتش و les babouches ستيتش، وبركت درت diffuseur باش الدار تولي فيها ريحه زوينه، ما تبقاش ريحه الحوت في الدار كدور. Donc voilà، هادشي اللي كاين. غادي نوض ندير دابا شويه، نوض ندير شي صوانيه ديال اتاي، غادي يجيو عندنا خالتي وعمي مامة اسامة وباباه. و voilà، هادشي اللي كاين، هانتوما معايا. يا سامي، imaginez فين ما كنبغي نتفرج معاك كنبقى واقفة النهار كله، صافي تتغمض ليا عينيا. سيليا راه دايرة la sieste ديالها، يعني حتى هو كيلعب la Play. دابا نوجد هكا صوانيه خفيفة باش نديرو un petit goûter فاش يجيو يبركو يلقاوني موجده كلشي. انا كنبغي ديما نوجد كلشي à l'avance باش فاش يجي شي حد نبقى باركه معاه، ما نبقاش واقفة غير في كوزينه. المهم هانتوما معايا. هما les amis، اتاي يبقى ليا ندير غير الماء. هذا un cake ما غنحطوش حتى يجيو نحلو من la boîte ديالو باش يبقى هو petit pain. حتى هما وصيت اسامة قبيلة جابهم، نوريكم. هنا درت شوية ديال الفاكهه، petit pain زوين صراحة هاد ال pâtisserie. المهم حنا là on découvre les pâtisseries اللي قراب لينا، vraiment حمقني ال petit pain ديالهم. شوفوا ليا شحال غزالين صراحه. قلتها لك، هاد ال pâtisserie خصنا نبقاو دائما ناخذو من عندهم parce que بلي هادشي عندهم زوين. Donc هي هادي، et غنحط شوية ديال السلو، ماما صايبات سلو وعطاتني حقي كاميرا، عرفتو غزال جا لذيذ، ناخذ منه شويه، vraiment لذيذ. يلا عطاتني البارح حقي parce que حنا تنحمقوا على سلو، انا واسامة bien sûr، mais les enfants ما تيبغيوش هادشي. دابا نحط غير un peu de salé و voilà، هادشي اللي كاين. Hello back les amis، رجعت لكم، ما بقيت بارطاجيت معكم والو. درنا le goûter ديالنا، بقينا مجمعين، جاو بقاو مع les enfants، عطاهم les cadeaux اللي جابوا ليهم. تنوريكم سيليا جابوا لها واحد ال micro-ondes كيدور، جابوا لهم des trucs ديال الحوايج، المهم partager معاكم، وجابوا لهم des trucs ديال الماكله، داكشي اللي تيعجبهم تما في l'Espagne ما كاينش هنا parce que كانوا في l'Espagne يلاه جاو. المهم partager معاكم كلشي قبل ما نسد لكم هاد la vidéo. Voilà les amis، انا غنحل لكم les sacs باش ما نبقاش نقرقب عليكم بالصوت، نجبد هادشي ون partager معكم. شوفوا غسلت الماعن ديال اتاي parce que هادشي ال doré كله ما كنديروش في la machine، باقي ما خديتش الشبيكه ديال الماعن parce que باقي ما لقيتش اللي بغيت، ما بغيتش ناخذ شي حاجة اللي عادية ولا اللي غتبدل لها اللون ديالها. Donc داكشي علاش صابره، درتهم غير فوق واحد la serviette. Donc دابا غادي نجبد هادشي ونوريه لكم. Voilà les amis، ن partager معكم rapidement parce que vraiment هادشي ديالهم vraiment زوين بزاف. هنا الفرomاج كيف ما غتشوفوا، هادو c'est des yaourts ب les fruits، vraiment غزالين، كيكون فيهم des morceaux de fruits. هادو ديال Paw Patrol تيعجبوهم حتى هما، ديال بحال دانينو هما personnalisés، mais هادو اللي تيحماقوا عليهم. هادو لا لقيتو اللي يجيبهم لكم وليداتكم vraiment غزالين. هذا كيكون فيه les bonbons، كيكون فيه cornflakes، Oreo، vraiment غزالين. Bien sûr هنا الشوكولا، هذا à tartiner، هذا اللي كيدار في les gaufres، عسيله، هذا اناناس، le jus، هذا gel douche. هذا ال produit واعر، هذا déjà شفتو عند خالتي نيت في الدار، كتمسح به les taches ديال الفراش كامل، ما تيخليش les taches، غزال غزال، كيحيد شوكولا، les sauces، اي حاجة كانت في الفراش كيحيدها. هنا هذا les pains au lait و les madeleines، هذا ال fromage râpé، وهاد charcuterie، وهذا فروماج ديال les sandwichs، زبيده، les chips، les jus و cornflakes. وعاد باش غادي ندوز نوريكم les autres trucs اللي خدات ليهم، كنقولوا لهم merci beaucoup من هنايا. Voilà les amis، هادي ديال يانيس شيكاغو، صراحة عمرو ما كانت عنده une veste فهاد la couleur غزاله. Donc هادي وخداو ليه هاد le parfum، هاد le set هذا de parfums vraiment غزالين، غنحطهم ليه نيت في la chambre ديالو، vraiment كيجي غزال. شوفوا ليا avec six parfums و un plaid pour la chambre ديالو اللي غيجيه مع ال canapé في ال gris. وسيليا شوفوا ليا ال micro-ondes، شوفوا ال micro-ondes راه كيدور، انا ما نعرفش ندورو، mais شوفوا ها هو كيدور، غير خاصو يكون واقف قاعد. شوفوا ليا من الصباح هي كتلعب بي، راه حمقها مسكينه. دابا جاتها السخانه، راه مشات تانستالات في بلاصتها. Et هاد survêt ديال سيسي ديال ستيلا، نتوما عارفين سيليا مع ستيلا مع le sweat jogging هكا كامل. Donc voilà les chéris، c'était le partage ديال les cadeaux ديالهم. Et voilà les chéris، c'était le partage ديال اليوم. J'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo ديال هاد النهار. بارطاجيت معكم نهاري كيف ما هو. نط ديسيديت انني نصور معكم، ما كنت عارفه غيجي عندي حتى شي حد، ما كنت بروغراميه حتى شي حاجه، et بارطاجيت معكم نهار كيف ما هو. J'espère يكون عجبكم، و bien sûr غنعطيكم rendez-vous vidéo ماجي، غنحاول نبارطاجي معكم بزاف ديال les routines هاد العطلة هادي. وكنقول لكم gros bisous وبسلامه عليكم.